مشاهدينا، اهلا وسهلا بكم في عدد اخر من برنامج مازال خير. في عدد نهار اليوم مشاهدينا الكرام راح نتقمص دور متشرد بردان. كيف راح تكون ردة فعل الناس حيال هذا؟ مشاهدينا، حلقة اليوم ظروف تصويرها كانت صعبة جدا، ولكن الشيء الجميل فيها ردة فعل الناس والجزائريين. découvrir صح باللي مازال خير في بلادنا. تابعوا معنا. هاك خويا. دقيقة بركة. هاك. عطيتك 200000. لا لا، ما عطاني 200000. علاه كي شفت عمه ما يجيش حبيت. ما حنا برا c'est bon. سلامة هنا، هذا واش عندك؟ معليش نجوزو خونا دقيقة. معليش معليش. أنا عند خونا. جوز. جوز قبلي. يعطيك الخير حبيبي. ما عندوش بزاف، عطيني. عندي هذه. دقيقة بركة. اصبر دقيقة باش نعطيك. تفضل. c'est bon. عطيتك 200000. لا لا، ما عطانيش 200 مدام. عطاك 2000 دينار. نعم؟ عطاك 2000 دينار. لا لا، عطاني 20000. عطيته 200000. خونا عطيتني 20000 c'est bon. راك غلط، عطيتك 200000. 20000 20000 عطيتني 20000. وهذه شحال دير؟ دير 8000 ثم رجعت لك 12000، هذيك هي سوا سوا. بارك الله فيك. بصح ما عطيتكش 200000. لا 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 خونا عطيتني 20000 وانا رجعت لك الصرف تاعك. خويا ما عطيتليش 200000، ما شفتنيش. ها؟ صح، ربي يعاونك. صحيح خويا. هاك خونا حق ما هضرتش. ها؟ حق ما بيعتنيش، ندو كيف كيف. عطيت لك 200000. نعم؟ قالك 200. لا لا، عطاني 20000. لا لا 200، انا عطيتها 200 هضره 200 200. لا لا، ما عطاني 20000. 200000 عاود اكد 200000. 200000. شديت عليه وعطيتها لك. قال لي يما صباح 200000. شوف انا شديت عليها انا. غلط. يا ما عطاني، انا اللي نشوف سبحان الله عطاني 20000. يا حنوني ما انا غلطان، قالك 200 انا شديت عليه وعطيتها لك. 200000. غلط هذا مجروح. هادو هكذا يروحوا يطلبوا كاع يجيك جايبهم باطل. علاه ما نديش ندينا. عطاك 200000 كيف؟ عطاك 200000. انا نعرفو هذا يخرج ينافيكي برا، انا نضرب خونا تقعد بيناتنا. ربي يسهل بينك وبين مولاك. نعم؟ بينك وبين مولاك. لا لا، قصدي en cas où c'était. خلاص خلاص، بينك وبين مولاك الله يسهل. سارق هذا؟ لا لا، عطاني 200000. ها؟ عطاني 200000. نعطيك 50000. ها؟ نعطيك 50000. صح خويا، عيب عليك. علاه عيب عليه؟ يا حبيبي هذا ينافيك، هذا يخرج برا يدبر. على والله لا عيب عليك. خونا تقعد بيناتنا الله يحبسوني من الخدمة يا حبيبي. صح علاش كيسمون الغلا ودير دراهم، مسكين هذاك مسكين عديم تدير دراهم اخويا. كيسمون الغلا ورد ولا عيب. علاش تعيط له خو؟ والله خليها بيناتنا خو. صح حرام عليك. نعم؟ حرام عليك. علاش حرام عليك؟ حرام عليك مسكين مريض. هذا ينافيك يدبر خو. ولا حرام عليك، عيط له. هذا الشيء انا قضية باغي نبيعك، هذا بينك وبين مولاك، هذا ربي راه يشوف فيك. وما هذه الخبزة هذه تمشي وتجي. لا لا، قلت en cas où تخرجي ولا. لا لا، بينك وبين voilà. ما نقدر نحسب انا، ما يقدر يحسب حتى وحده اخرى. بارك الله فيك. هنا عطيتني 20000، اسمح لنا خليه ما تجوز. 200000 200000 قبل ما نكبروها هنايا انا تبص. علاش نكبروها اخو؟ انا شديتها يا عليه. سبحان انا الله. شديتها عليه وعطيتها لك، ماشي هو عطاها لك. عاود دير الكاميرا وشوف. وانت علاه انت؟ ها؟ خونا عطيتني 20000، هذاك هو الصرف تاعك، اسمح لنا برا. ريح هنا، ما راكش خايف. يا سبحان الله. ماهوش خايف. حبيبي نعلم بليز. 200 عليه، انا شديتها عليه. هكذا. عطاك 200000. عطيله صرف. تعال انت حبيبي طلوني خويا. عطوا صرف واحد ما شافنا، عطوا صرف. عطيله صرف صح. يا حبيبي عطاني 20000، ما عنديش اصلا 200000 نعلم بليز. يا ودي شفتها. l'essentiel انا شديت عليه 200 وانا نعطيك انا. parce que هكذا دوك انا نتحمل الذنب تاعو، انا شديت عليه. رد له الصرف تاع 200. إيه، مديها لي. طلع في يده. بيبي ما تدخلش روحك الله يستر. 200 200 صاحبي دوك ندير لك دوك نعيط لهم بعد لي زار. علاش تعيط لهم خو؟ علاش تعيط لهم؟ صرفوا. ما نعطيهولوش ça va هكذا خونا. شفت شوف عطيتني 20000. ريح هنا، ريح هنا، اروح هنا قدامي دوك انا نجيب لك صرف. ارد له الصرف تاع 200. شوف نهضروا بالتي هي احسن، نهضروا بالتي هي احسن، عندكم كاميرات. اعطيني. ها هيك 200، ها هيك وين راهي؟ اعطيني دوك شوف. تسرقنا في وجهنا. إيه، رجع له الصرف. هذه شريتها. اعطيني. إيه. ها 200. عطي له 200 تاعي. إيه، c'est bon، اسمح لنا خونا برك. هذه والله. علاه كي شفت عمه ما يجيش حبيت. اسمح لنا برك c'est bon. انت تكبر فيها ما كان والو. c'est bon c'est bon خلينا c'est bon c'est bon. أنا عطيني شو نخلص هذا، حاله. عطيك شو هذا. شدت شو حنون. أنا نخلص حاله. ريحت شو واقف هنا دوك انا نوصل وين راك رايح؟ ارواح ارواح. الناس شوف عبالك بلي اكل يزيد حنا نقلب من ثم، عبالك بلي حنا نقلب ليك من ثم. كنتو كاع اخلص عليا هذو وخليها تروح، ما نزيدش ندخل لكم من لهنا. خلاص. ياسين قولوا علاش جبناه لهنا.